اسلام عبد الله، انت يا ب 500 اورو مشيت ت investi في الذهب. الذهب يا صاحبي واعر، ال gold، فاهم؟ Wall Street ولا اسلام عبد الاله investa في الذهب. شوف، كي تكون مبتدئ، الذهب وال diamant وال Wall Street هذو غير بعد عليهم، خاطر شي ياكلوا لك دراهمك ويعطيوها، راك فاهم؟ خاطر le problème هادو metrics تاعهم يطلعوا يهود كل يوم كل يوم، راك فاهم؟ و 500 اورو c'est rien في السوق تاع الذهب وال Wall Street، راك فاهم؟ 500 اورو، على بالك 500 اورو واحد trader زعما في Wall Street، 500 اورو ياكلها غير في فطور. من يخرج قيس 12 يمشي ال restaurant. تفرجت ال Wall Street، The Wolf of Wall Street، هكاك حياتهم هذوك تاع Wall Street. كي يخرجوا على 12 يروحوا يفطروا ولا 500 اورو يحطوها غير في الطابله، راك فاهم؟ هذوك عايشين من دراهم الناس، راك فاهم؟ من دراهم الناس. هما شحال من الناس يخسروا الدراهم هما يربحوا، هذيك هي حياتهم. هو يحوس ال maximum تتخسر باش هو يدي كاع الدراهم. كاش جديد؟ واش راهم يقولوا؟ ماذا يقولون في الاخبار؟ جماعة، خاصكم تواكبوا العصر شوية، راك فاهم؟ خاصك تبقى تقرا. نعطيكم des exemples تاع les blogs اللي نقراهم. انا نقرا par exemple، ما نقراش انا الاخبار كاع تاع CNN و politique، كاع ما نقراهاش كاع، évit يتها كاع. كنت نقراها من قبل، دروك évit يتها. دروك وليت نقرا على الاقتصاد، شركة طلعت، شركة طاحت، راك فاهم؟ اقتصاد ولا l'économie، finance. نقرا على ال finance في les sites وعلى la technologie. خاطر علاش؟ خاطر نقولو par exemple وكان تلايم دراهم، par exemple تلايم زعما une somme d'argent تاع par exemple نقولو زعما 200 مليون جزائرية par exemple، ياك؟ 20 مليون نتاع المروك، فاهم؟ 20000 دولار. على بالك 20000 دولار تقدر تروح par exemple كنت تكون زعما تقرا كل يوم على les startups اللي راهم كاينين، les technologies، راك فاهم؟ زعما كيما نهار Uber، Uber كانت عاده، كانوا عاده startup، كانوا عاده كي غادي يديروا startup كانوا يجمعوا الدراهم منا من هي، راك فاهم؟ واحد يمد مليون دولار، واحد يمد 40 مليون دولار، واحد يمد 500 الف دولار، كل واحد investi على حسب ما يقدر. بصح l'investissement لو كان l'investissement تاعك طيح في شركة تكون عندها potentiel كبير، كيما par exemple Uber، اللي داروا في Uber، Uber القيمة تاعها طلعت بزاف، راك فاهم؟ ولات publique، IPO، راك فاهم؟ الاقتصاد يديروا IPO، راك فاهم؟ IPO هذه اسمها ب l'anglais يقولوا لها initial public خلينا نقول لكم هذيك شي يقولوا IPO. IPO stand for initial public offering، IPO. هذه زعما هذيك ال 20000 دولار تاع كي ت investi ها في startup تكون عاده زعما عاد في انترنت. نعطيكم des exemples. ندخلوا ال Kickstarter، kickstarter.com. غادي نوريكم Kickstarter، kickstarter.com. investi ت انا من قبل في شركة في Kickstarter. هنايا ت cliquer على discover، ياك؟ Kickstarter، Kickstarter، هذه Kickstarter تطلع لك، فاهم؟ يطلع لك كيما هكا في الاول Kickstarter، و après cliquer على discover، ومن بعد روح نتايا زعما فرك باغي ت investi، هو ما ت investi ش فيه هنايا. هنايا غير تمد الدراهم، هنايا شغل تتبرع برك، هنا تبرعات. ولكنها هذه plateforme spéciale اللي تعطيك les idées اللي قادر تجيب l'adresse نتاع هذيك الشركة اللي راها هنا وتروح عندهم ترفد l'auto تاعك par exemple، ولا تعيط لهم في التليفون وتقول لهم par exemple انا راني باغي ن investi معاكم، راك فاهم؟ زعما par exemple نمشيو عند technologie. technologie هي المخيره، شحال نبغي technologie، surtout تاع الانترنت. شركة في عام تولي دير لي milliards de dollars. شوف هذا واش راه يدير هذا. هادو راهم واصلين 220 الف دولار. شوف، 220 الف دولار، 220 الف دولار. قال لك world's first and only complete weather. هنايا قال لك، شوف هذه هنايا راها في ريدوود سيتي كاليفورنيا، ياك؟ نتايا هذه الشركة تاعهم ولا الانسان اللي راه يخدم فيهم، بلوم سكاي الشركة تاعهم. انت تروح لجوجل وتكليكي على بلوم وتكتب بلوم سكاي، تكتب l'adresse تاعهم، غادي يعطيك البلاصة اللي راهم فيها. تروح عندهم directement وت négocier معاهم. الا كانت عندك 20000، 30000، 40000 دولار، تدي pourcentage معاهم تسمى تخلص ويعطيوك pourcentage. هنايا par exemple شوف هذا كاين، شوف هادو راهم 31 الف دولار، 693 الف دولار. 508، راك تشوف ولا؟ نص مليون دولار. La souris، شوف هاد la souris هذه 383 الف دولار. هذه شو مليون دولار. شوف Bagel، the world's smartest tape measure. هذا اللي تعبر به العبر. راك فاهم؟ خاصك les sites كيما هاك وتدي هاد ال site هذا ما ت investi ش فيه. هذا كيك ستارتر ما يعطيكش l'option باش ت investi فيه. هذا برك الناس دير donation، راك فاهم؟ تتبرع. كي زعما يقول لك حنا خاصنا 1 million de dollars. بزاف من هذوك تاع الناس اللي يتفرجوا شارك تانك، الناس هذوك تاع شارك تانك اللي يجيو des fois شارك تانك، بزاف منهم la majorité يجيو الكيك ستارتر يحطوا les produits تاعهم. انت وكان يكون عندك product، ياك؟ نقولوا انت انسان تخمم، عندك زعما من هذوك الناس اللي زعما يبغوا الميكانيك، يبغيو هكا بيديهم يخدموا صوالح. راك باغي تخدم par exemple، بانت لك باللي انت ال clavier هذو اللي راك تشريهم ماشي ملاح، بانت لك تخدم clavier تاعك spécial، خدمه، دير prototype، ياك؟ وشرحه وروح الكيك ستارتر وشرح ب l'anglais، قول لهم voilà انا واش خصني، قول لهم انا خصني par exemple 50,000 دولار، راك فاهم؟ تلايمها 50,000 دولار في كيك ستارتر، تلايمها normal normal. كون تعرف كيفاش دير les images، تعرف دير كيفاش description وتشرح bien، تلايمها normal في 2 jours 50,000 دولار تكون ملايمها، 2 jours، 3 jours تكون ملايمها. بصح جيب حاجة اللي مليحه، راك فاهم؟ جيب حاجة اللي ماشي زعما تختارع حاجه. كيما هادو هنايا اغلبية تاعهم ماشي اختراعات، هادو ناس هنا في كيك ستارتر. شوف، تعلم هذيك la philosophie اللي قلتها لكم تاع تعلم جبد la solution des problèmes. راك باغي les idées؟ البارح واحد سقساني على les idées. روح الكيك ستارتر وبقى تقرا، شوف واش راهم postin الناس، واش راهم باغيين، les projets اللي راهم كاينين، ودي منهم les idées وغير حاجة وزيد لها، زيد لها حاجة ولا نقص منها حاجه، parce que هذا كيك ستارتر la majorité تلقاهم déjà هام كيما هذاك العبر. العبر كان كاين من بكري هذاك، راك فاهم؟ دخله في بالك ب application ولا، راك فاهم؟ عبر وزاد له application.